الفصل 18: قوة التفكير السلبي. لا تحبذ كارين جيلمون اختصاصية الأورام من فانكوفر استعارات الحرب التي غالبا ما تستخدم لوصف السرطان. تقول: الفكرة هي أنك تستطيع بما يكفي من الإرادة أن تتحكم فيه، يمكنك بما يكفي من الإرادة أن تطرده. تلك الاستعارات توحي بأن الأمر كله أشبه بمعركة، ولست أعتقد أن هذا المنظور مجد. أولاً، لأنه غير صالح من الناحية الفسيولوجية. ثانياً، لا أظنه صحياً من الناحية النفسية. ما يحدث لجسدنا أشبه بالتدفق، ثمة مدخلات ومخرجات، ولن يسعك التحكم في كل جانب من جوانبها. نحن بحاجة إلى فهم هذا التدفق ومعرفة أن هناك أموراً يمكنك التأثير فيها وأموراً لن يمكنك التأثير فيها. إنها ليست معركة، وإنما ظاهرة من الدفع والجذب لإيجاد التوازن والانسجام، لعجن القوى المتصارعة كلها في عجين واحد. ما يمكن أن نسميه النظرية العسكرية للمرض ترى المرض كقوة معادية، شيء غريب يجب على الكائن الحي محاربته وهزيمته. تترك وجهة النظر هذه سؤالا مهما دون إجابة، إذ حتى في علاج العدوى الحادة، حيث يمكننا تمييز الكائنات الدقيقة التي تغزو الجسم وقتلها بالمضادات الحيوية، لماذا تبقي البكتيريا نفسها والفيروس نفسه على أحد بينما تسقط آخر؟ تعيش كائنات حية مثل المكورات العقدية المسؤولة عما يسمى بمرض تآكل اللحم في العديد من الأشخاص، لكنها لا تسبب المرض إلا في قلة منهم، أو قد تحيا في أحدهم في وقت ما من دون أن تسبب أي مشكلات، ولكنها تشن هجوما مميتا في وقت آخر من حياة الشخص نفسه. ما سبب هذا التباين؟ شهد القرن التاسع عشر نقاشا ساخنا حول هذا الموضوع استمر لعقود من الزمن بين رجلين بارزين في تاريخ الطب: عالم الأحياء الدقيقة الرائد لويس بيستر، وعالم الفسيولوجيا كلاود بارنارد. أصر بيستر على أن ضراوة الميكروب هي التي تحدد مسار المرض، وأصر برنارد على أن ضعف جسم المضيف هو المسؤول الأكبر. على فراش الموت تراجع بيستر عن رأيه قائلا: كان برنارد على حق، الأمر لا يتعلق بالميكروب، الأرض أي الجسم المضيف هي كل شيء. قد يكون بيستر المحتضر تطرف في رأيه أكثر مما ينبغي، ولكن ربما كانت تلك لحظة تجل. منذ تلك الأيام، ولا سيما مع حلول عصر المضادات الحيوية في منتصف القرن العشرين، نسينا جميعا أن أرض المرض هي إنسان معين في وقت معين من تاريخ حياته. في عام 1977 سأل جورج إنجل الباحث في وحدة العقل والجسد في الطب: لماذا أصيب هذا المريض بهذا المرض الآن؟ لقد اعتمد الطب الحديث بشكل أساسي منظور السبب والنتيجة التبسيطي. عندما لا نجد عاملا خارجيا واضحا كما هو الحال مع الأمراض الأشد خطورة، فإنه يرفع يده في الهواء معلنا أن السبب مجهول. ربما تكون عبارة مجهول السبب هي العبارة الأكثر شيوعاً في كتب الطب الباطني، في حين أن التواضع العلمي أمر مستحسن، فإن نموذج السبب والنتيجة للمرض هو في حد ذاته مصدر للتصورات الخاطئة. لا يشرح هذا النموذج الطرق التي تتحول بها الصحة إلى مرض، أو كيف قد يتحول المرض إلى صحة. يروي التراث الصوفي القصة الشهيرة لنصر الدين الأحمق الحكيم من القرن الثاني عشر، عندما كان يبحث على يده وركبتيه تحت ضوء الشارع. سأله جيرانه: ما الذي تبحث عنه؟ أجاب: مفتاحي. انضم إليه جميع جيرانه في البحث، وتفحصوا بحرص ومنهجية كل بوصة من الأرض بالقرب من المصباح. لم يجد أيهم المفتاح، فسأله أحدهم أخيرا: مهلا يا نصر الدين، أين فقدت هذا المفتاح؟ قال: في منزلي. لماذا إذن تبحث هنا؟ لأنني أستطيع الرؤية بصورة أفضل هنا بالطبع تحت الضوء.
قد يكون من الأسهل والأجدى من الناحية التمويلية البحث في أسباب منعزلة مثل الميكروبات والجينات، لكن ما دمنا نتجاهل المنظور الأوسع ستظل الأمراض دائما مجهولة السبب. إن البحث في الخارج حيث ينير الضوء لن يمنحنا مفتاح الصحة، علينا النظر إلى الداخل حيث يعم الظلام والعتمة. ما من مرض له مسبب واحد، حتى عندما يمكن تحديد عوامل خطر كبيرة مثل الوراثة البيولوجية في بعض أمراض المناعة الذاتية أو التدخين في سرطان الرئة، فإن مواطن الضعف تلك لا توجد منفردة ولا تسبب الشخصية في حد ذاتها المرض. أيضا لا يصاب المرء بالسرطان لمجرد أنه قمع غضبه، أو يصاب بالتصلب الجانبي الضموري لمجرد كونه لطيفا أكثر من اللازم. يعترف نموذج الأنظمة بأن العديد من العمليات والعوامل تعمل جنبا إلى جنب في تشكيل المرض أو في جلب الصحة. لقد وضحنا في هذا الكتاب النموذج البيولوجي النفسي الاجتماعي للطب، ووفقا لوجهة النظر البيولوجية النفسية الاجتماعية، فإن بيولوجيا الفرد تعكس تاريخ جسم الإنسان في تفاعله مدى الحياة مع البيئة، في تبادل دائم للطاقة تكون فيه العوامل النفسية والاجتماعية جوهرية مثل العوامل المادية. يقترح الدكتور جيلمون أن الشفاء هو ظاهرة إيجاد التوازن والتناغم. لا نذكر أنفسنا كفاية بأن كلمة شفاء إنما هي مشتقة من أصل قديم بمعنى مكتمل، ومن هنا جاءت معادلتنا للكمال والصحة. الشفاء هو أن تصبح مكتملا، ولكن كيف نكون أكثر اكتمالا مما نحن عليه بالفعل؟ أو كيف يمكننا بأي شكل أن نكون أقل اكتمالا؟ يمكن للكمال أن يصبح ناقصا بإحدى طريقتين: أن يطرح شيء ما منه، أو أن يصبح تناغمه الداخلي مضطربا لدرجة أن الأجزاء التي كانت تعمل معا لم تعد تفعل. كما رأينا فإن الضغط النفسي هو اضطراب في التوازن الداخلي للجسم استجابة للتهديد المتصور، بما في ذلك تهديد أن يحرم المرء من بعض الاحتياجات الأساسية. قد يكون الجوع أحد أشكال هذا الحرمان، ولكن في مجتمعنا غالبا ما يكون التهديد نفسيا، مثل انقطاع التغذية العاطفية أو اختلال التناغم النفسي. تقول امرأة مصابة بسرطان المبيض: لا يمكنني فهم سبب إصابتي بالسرطان، لقد عشت حياة صحية، كنت آكل جيدا وأمارس الرياضة بانتظام، لطالما اعتنيت بنفسي جيدا. لو كان لأحد أن يجسد فكرة الصحة لكنت أنا خير من يجسدها. كان الجانب الذي تغفله خفيا بالنسبة إليها: الضغط النفسي الناجم عن الكبت العاطفي. لا يمكن لأفضل جهودها الصادقة والواعية في رعاية نفسها كما ينبغي أن تمتد إلى مضمار لم تكن تعرف بوجوده. هذا هو السبب في أن المعرفة والبصيرة تهبان القدرة على التحول، والسبب في أن البصيرة أكثر نفعا للناس من النصيحة. لو اكتسبنا القدرة على النظر داخل أنفسنا بأمانة وتعاطف ورؤية صافية، لميزنا الطرق التي نحتاج إلى سلكها للعناية بأنفسنا، ورأينا مناطق الذات التي كانت حبيسة الظلام في السابق. إن إمكانية الاكتمال الصحي تكمن فينا جميعا، كما تكمن إمكانية المرض وانعدام التناغم. ما المرض إلا انعدام في التناغم؟ بتعبير أدق، إنه تعبير عن عدم التناغم الحادث بداخلنا. إن نظرنا إلى المرض باعتباره شيئا دخيلا وخارجيا، فقد ينتهي بنا الأمر بشن حرب على أنفسنا. أول خطوة في استرجاع طريقنا إلى الصحة هو التخلي عن تعلقنا بما يدعى التفكير الإيجابي. لقد جلست في مرات عديدة في أثناء عملي في الرعاية التلطيفية مع أناس قانطين أعربوا عن حيرتهم من إصابتهم بالسرطان. قال لي رجل في أواخر الأربعين من عمره: لطالما كنت أفكر بصورة إيجابية، لم أستسلم قط للأفكار المتشائمة، لما عساي أصاب بالسرطان؟ أوصيته بقوة التفكير السلبي، واصفا إياه بأنه الترياق للتفاؤل المميت. وأضفت سريعا: أمزح بالطبع، أما ما أؤمن به حقا فهو قوة التفكير.
بمجرد أن نصف كلمة التفكير بصفة الإيجابي نستثني تلك الأجزاء من الواقع التي نعدها سلبية. هذا ما يبدو أن معظم من يعتنقون التفكير الإيجابي يفعلونه، لكن التفكير الإيجابي الحق يبدأ بتضمين كل واقعنا، ذلك التفكير الذي يهتدي بيقيننا أن باستطاعتنا الثقة بأنفسنا في مواجهة الحقيقة الكاملة مهما كانت تلك الحقيقة الكاملة. كما أوضح دكتور مايكل كير، فإن التفاؤل القهري هو إحدى الطرق التي نقيد بها قلقنا لاجتناب مواجهته. ذلك الشكل من التفكير الإيجابي هو آلية التكيف لدى الطفل المجروح والبالغ الذي يظل مجروحا دون أن يكون واعيا بجرحه، يجعل من هذا الدفاع المتبقي من الطفولة مبدأ للحياة. من شأن ظهور الأعراض أو تشخيص الإصابة بالمرض أن يطرح سؤالا ذا شقين: ما الذي يقوله المرض عن الماضي والحاضر؟ وما الذي قد يساعد في المستقبل؟ تركز العديد من الأساليب على الشق الثاني من معادلة الشفاء تلك، من دون مراعاة كاملة لما أدى إلى ظهور المرض في المقام الأول، وتملأ تلك الأساليب الإيجابية أرفف الكتب وموجات الأثير. من أجل أن يشفى المرء لابد أن يستجمع قوته للتفكير بصورة سلبية. التفكير السلبي ليس وجهة نظر كئيبة متشائمة تتنكر في صورة الواقعية، وإنما هو استعداد للتفكير في مواطن الخلل. ما الشيء الذي يفتقر إلى التوازن؟ ما الذي أتجاهله؟ لماذا يقول جسدي لا؟ من دون هذه الأسئلة ستبقى الضغوط المسؤولة عن انعدام توازننا خفية. والأهم من ذلك هو أن عدم طرح تلك الأسئلة هو في حد ذاته مصدر للضغط النفسي. أولاً، لأن التفكير الإيجابي يعتمد على الاعتقاد غير الواعي بأننا لسنا بالقوة الكافية للتعامل مع الواقع، مما يسمح لهذا الخوف بالهيمنة، مولداً حالة من التوجس الطفولي. وسواء كان التوجس عن وعي أم لا، فهو حالة من الضغط النفسي. ثانياً، لأن الافتقار إلى المعلومات الأساسية عن أنفسنا وعن وضعنا يعد أحد المصادر الرئيسية للضغط النفسي وأحد المنشطات القوية لاستجابة الضغط النفسي من المحور الوطائي النخامي الكظري. ثالثاً، لأن الضغط النفسي يتضاءل كلما زادت السيطرة الحرة المستقلة، ولا يستطيع المرء أن يكون مستقلاً ما دام مدفوعاً بديناميكيات العلاقات أو الشعور بالذنب أو احتياجات التعلق أو التعطش للنجاح أو الخوف من رب العمل أو الخوف من الملل. والسبب في ذلك بسيط: الاستقلالية ضرب من المستحيل ما دام المرء مدفوعا بأي شيء. يصبح الشخص المدفوع كما ورقة في مهب الريح تسيطر عليه قوى أقوى منه، لا رأي لإرادته المستقلة، حتى وإن آمن بأنه هو من اختار نمط حياته الضاغط، وحتى وإن كان يستمتع بأنشطته. الخيارات التي يتخذها معلقة بخيوط غير مرئية. يظل عاجزا عن قول لا، حتى وإن كان لن يقولها إلا لدفاعيته الخاصة. وعندما يستيقظ أخيرا يهز رأسه مثل بيونوكيو ويقول: كم كنت أحمق عندما كنت كالدمية. يستحيل على جويس المحاضرة الجامعية المصابة بالربو أن تقول لا، لذا قالتها رئتاها نيابة عنها. خوف جويس من كلمة لا ليس خوفا من الآخرين، وإنما من الخواء الذي تحسه عندما لا تجهد نفسها. تقول: للخواء علاقة بهذا الرعب من أنني لو لم أحقق المطلوب مني فلن أكون موجودة بحق. لو أنها استحضرت قوة تفكيرها السلبي لأمكنها تقبل هذا الفراغ المخيف داخلها. كانت لتمنح نفسها فرصة تجربة الفراغ بدلاً من محاولة ملئه بمهام إيجابية. شخصت ميشيل بسرطان الثدي في عمر 39، واعتادت التماس الراحة في أحلام اليقظة، العادة التي لازمتها طوال حياتها. تذكرت تعاسة طفولتها قائلة: لا عجب أنني كنت أحيا في عالم خيالي، إنه أكثر أماناً. تضع قواعدك الخاصة بك ويمكنك جعله آمناً وسعيداً بقدر ما تريد. العالم الخارجي مختلف تماماً.
وجدت إحدى الدراسات التي أجريت على مدار ما يقرب من عامين أن توقع الأطباء لسير المرض لدى مريضات سرطان الثدي اللائي يملن إلى الانخراط في أحلام اليقظة البهيجة كان أسوأ مقارنة بنظيرتهن الواقعيات، وكذلك كان الحال بالنسبة إلى النساء اللائي أبلغن عن مشاعر سلبية أقل. وورد في تقرير آخر عن النساء المصابات بسرطان الثدي المتكرر أن المريضات اللائي أبلغن عن ضغط نفسي أقل، واللائي صنفن الآخرون بأنهن متأقلمات بشكل حسن كن أكثر عرضة للوفاة في غضون عام واحد، أي قبل حلول الموعد المقرر للمتابعة. هذا الاستنتاج المتكرر الذي يقول بأن ذوي أنماط التفكير الأسعد والأقل اضطرابًا يمكن أن يعانوا أمراضًا أكثر يتعارض مع المنطق. فالاعتقاد السائد هو أن العواطف الإيجابية تفضي دون ريب إلى صحة جيدة، ولكن على الرغم من أن حقيقة أن البهجة والرضا الحقيقيين يعززان الصحة الجسدية، فإن الحالات الذهانية الإيجابية المصطنعة لطرد الضيق النفسي تقلل من مقاومة المرض. يتحكم الدماغ في أنشطة جميع أعضاء الجسم وأجهزته ويدمجها، وينسق في الوقت نفسه تفاعلاتنا مع البيئة. تعتمد هذه الوظيفة التنظيمية على الإدراك الواضح للتأثيرات السلبية وإشارات الخطر وعلامات الضيق الداخلي. الأطفال الذين تعبث بيئتهم برسائل متضاربة على نحو مزمن يعانون عطلاً في نظام المخ النامي، تتضاءل قدرة أدمغتهم على تقييم البيئة بما فيها القدرة على التمييز بين ما هو مغذٍ وما هو سام. ومن المرجح أن يتخذ من تعرضوا لهذا الجرح قرارات تؤدي إلى مزيد من الضغط النفسي، كما حدث مع ميشيل في أثناء طفولتها. وكلما طردوا مخاوفهم باستخدام الأفكار الإيجابية أو الإنكار أو أحلام اليقظة طال أمد الضغط النفسي عليهم وكان أشد ضرراً. عندما يفقد المرء القدرة على الإحساس بالحرارة يزداد خطر التعرض للاحتراق. والتفكير السلبي من النوع الصادق سيقودنا لا محالة إلى مناطق الألم والصراع التي نتجنبها. محال أن تسير الأمور بشكل مغاير. إن الحاجة الطاغية للطفل إلى اجتناب الألم والنزاع هي المسؤولة عن سمة الشخصية أو أسلوب التكيف الذي يعرض البالغ لاحقا للمرض. تحملت ناتالي المصابة بالتصلب المتعدد زوجها المدمن الذي يسيء لها عاطفيا، رعته بأمانة خلال فترة نقاهته من عمليتين للسرطان وتغاضت عن مطالبه الفظة، وقد خانها بيد أنها حتى بعد سنوات من وفاته ما زالت عاجزة عن قول لا لتوقعات الآخرين. قالت: ل5 سنوات كنت ألهث وما زلت لم أتعلم أن علي ضبط وتيرة خطواتي كي لا أتعب. لا يكف جسدي عن قول لا وما زلت مستمرة إنني لا أتعلم. وكيف فسرت ناتالي موقفها؟ لم تسمح لي الممرضة بداخلي بالتوقف. تلك هي القصة التي تخبر بها نفسها، كما لو أن بداخلها ممرضة قوية فعلا تسيطر على سلوكها. وعندما تمتنع ناتالي عن قول لا غالبا ما تجد نفسها شاعرة بالضغط النفسي وتعاني نوبة تصلب متعدد شديدة. ولكن لتحرير نفسها من مثل هذا الضغط لابد أن تتقبل الواقع الأليم بأن اختياراتها القائمة على تصورات الطفولة هي وحدها ما يجعلها عاجزة عن التعبير عن احتياجاتها. كثير من الناس محرومون من معرفة ذواتهم ومن النمو الشخصي بسبب الأسطورة التي يشعرون بأنهم مرغمون على الالتزام بها، الأسطورة التي تقول إنهم قد عاشوا طفولة سعيدة. من شأن قليل من التفكير السلبي أن يمكنهم من رؤية ما وراء خداع الذات الذي يبقيهم عالقين في أنماط سلوكية مؤذية. جين سكرتيرة قانونية تبلغ من العمر 35 عاما، شخصت إصابتها في عمر 24 بمرض التصلب المتعدد، حيث عانت الضعف والدوار والإعياء ومشكلات المثانة، وأخيرا فقدان مؤقت للرؤية. أمضت ما يقرب من عام في المؤسسات الطبية
في مستشفى للرعاية المركزة، ثم في منشأة لإعادة التأهيل. ومنذ ذلك الحين كانت نوبات المرض القليلة التي تلت أكثر اعتدالاً. تزوجت جين في 19. كان زوجها الأول رجلاً كبير السن متسلطاً ومسيئاً. تقول: كانت إساءته في الغالب عاطفية ولفظية، ولكن انتهت بالإساءة الجسدية. لقد ضربني. هنا غادرت. أعتاد تسجيل محادثاتي الهاتفية مع أصدقائي. كنت أعمل في وظيفتين: عزف الموسيقى في الليل وروضة الأطفال خلال النهار. كنت أسلمه راتبي. لم أحب العمل في فرقته. كانوا يسافرون كثيرا. كنت وحيدة. عانيت أيضا اضطرابات الأكل لمعظم حياتي. عندما دخلت إلى المستشفى كان وزني 40 كيلوغرام وطولي 170 سنتيمتر. كنت مصابة بفقدان الشهية. تركت زوجي ذات يوم وانتهى بي الأمر في المستشفى في اليوم التالي. قلت: إن تحملك ل5 سنوات مع رجل مسيء كبير السن محال أن يكون عرضيا. أعتقد أنه يقول الكثير عن عائلتك الأصلية. أخالفك الرأي بشدة. لن تتخيل كم كانت عائلتي أبعد ما تكون عن الإساءة. أحظى بعائلة داعمة بشكل لا يصدق. لدي شقيقان وأخت، وأبوان سعيدان في زواجهما منذ 45 عاما. لم أعامل قط بأي شيء سوى الرعاية والحب والحنان. لم أقصد بكلامي أن عائلتك مسيئة، بل قلت إن قصتك تخبرني بالكثير عن عائلتك الأصلية. صمت طويل. لست أدري بما تخبرك. دعيني أسألك أولا قبل أي شيء عما إن كنت تعرضت يوما للاعتداء الجنسي في طفولتك. لا، أو ثمة واقعة من اللمس غير اللائق عندما كنت في 11 من عمري أو نحو ذلك. وقعت من زميل يعمل مع والدي بطريقة ما. كنا نخيم بالخارج مع آخرين، وقد أخبرت والداي. لم أخبرهما وقتها، أخبرتهما بعد سنوات. كنا حول نار المخيم، وكنت أرتدي سروالا قصيرا. أخبرني كم أنا فتاة جميلة، وشعرت بالإطراء. مرر يده على ساقي من الداخل. أظن أن الواقعة كلها منذ بداية حديثه استمرت لنحو نصف الساعة، ولكن حينما بدأ في لمسي قدمت اعتذاري وغادرت، وأعرف أنني استأت من الأمر. الذكرى ضبابية للغاية بالنسبة إلي. كدت أشك في نفسي حتى وأنا أخبرك الآن. تبدو الواقعة وكأنها ليست بالخطب الجلل، لكنها تبرز في ذهني. أتذكر الشعور الذي أحاط بها، الشعور القذر المريع المقزز الذي أحاط بها. لو أن لك ابنة في 11 من عمرها وحدث لها شيء مماثل، ماذا كنت لتودين منها أن تفعل؟ يا إلهي، لم أكن لأود منها أن تنتظر عامين حتى تقول شيئا ما. هذا أكيد. ولم لا؟ لأنني كنت لأود أن أستطيع مناقشة الأمر معها بداية، وأن أساعدها على فهم كل المشاعر التي تنتابها. وإن لم تخبرك سأظنها خائفة من إخباري. لست أدري ما سأظنه. كانت جين تحبس دموعها، لكنها أرادت الاستمرار في المقابلة. قلت: أنت تذكرين أن طفولتك كانت سعيدة. بالتأكيد. أخبريني عن مرض فقدانك الشهية. أعتقد أنني كنت في نحو 15. لم يسميه أحد فقدان شهية إلا لاحقا، عندما تطور إلى شره مرضي. كنت أتخلص من وجبات غذائي، ولم أرغب قط في تناول الإفطار. كنت نحيفة جدا، وهذا قلق أبواي. هل تعرفين ما كان يدور بخلدك؟ أغلبه كان انعدام الثقة بشكل الجسم الذي يمر به جميع الفتيات المراهقات. لا أتذكر أني فكرت في أنني بدينة. لم أفعل قط. فكرت فقط في أنني سأحظى بشعبية أكبر إذا كنت أنحف. اعتمد تقديري لذاتي على ما إذا كان الناس يحبونني أم لا. أردت أن يحبني الجميع. تقدير الذات على ما أعتقد ينبع من شعور المرء بتقدير الوالدين. كنت أشعر أنني لو لم أحصل درجات ممتازة على الدوام فلن يحباني. لدي أخت كبرى كانت تحيل حياة أبواي جحيما في ذلك الوقت.
وكانت تحظى بكل الاهتمام. كانت أختي أيضا تعاني اضطرابات نزفية، لذلك في صغري كان التركيز عليها كبيرا. كانت تحتجز بالمستشفى، وظلوا وقتا طويلا معتقدين أنها مصابة بسرطان الدم. دعيني إذن أكرر هذا على مسامعك مرة أخرى. كنت طفلة تشعر أنها ما لم تحصل على درجات ممتازة فلن يحبها أبواها. تعرضت لتحرش جنسي غير لائق في سن 11. شعرت بالتقزز بسببه لكنها لم تخبر أبويها. وفي سن 15 أصبت بمرض فقدان الشهية، وقد حظيت بكل تأكيد بطفولة سعيدة. ما الخطأ في هذه الصورة؟ ضحكت جين قائلة: حسنا، ذلك لأنني عندما أعود بالزمن لسنوات مراهقتي لا أرى جحيما. لم تكن هكذا ببساطة، كانت اضطرابات الأكل قد بدأت للتو في توكيد نفسها. هل لاحظت أنك تتجنبين سؤالي؟ ما الخطأ في تلك الصورة؟ لا تبدو لي تلك الطفولة سعيدة، ولكن لم يدر بخاطري أنني حظيت بطفولة تعسة. استبعاد جين للذكريات الأكثر قتامة من طفولتها هو أمر معتاد. قارنت إحدى الدراسات تصورات مرضى التصلب المتعدد مع تصورات غير المصابين به. طلب من المشاركين تقييم حياتهم المنزلية في مرحلة الطفولة، إما غير سعيدة، وإما سعيدة إلى حد ما، وإما سعيدة للغاية. قال أكثر من 80% من كلتا المجموعتين إن حياتهم المنزلية كانت إما سعيدة إلى حد ما، وإما سعيدة للغاية. يبدو أن الغالبية العظمى في كلتا المجموعتين بنسب تكاد تكون متماثلة يتذكرون نشأتهم في عالم مثالي، لكن عندما يتحدث الناس عن عواطفهم وحياتهم كما فعلت جين هنا، نادرا ما تظل مثل هذه الصور المثالية للطفولة سليمة. قالت: كان فقدان الشهية طريقتي في تفادي الإحساس بالمشاعر، ولكن بالنسبة إلى سبب تعاملي مع الأمر بهذه الطريقة فلا أعرف. ربما رأيت والديك يعانيان مع أختك وشعرت برغبة في حمايتهما. لقد توليت دور الراعي، ومن المحتمل أنك ما زلت تعتنين بالناس حتى عندما لا تكونين واعية بذلك. والديك كانوا أو إخوتك أو زوجك أو جميعهم. عندما كان زوجي يغضب أو يستاء، كان أول ما أفكر فيه هو كيف أصلح ذلك، حتى وإن لم يكن استياؤه وغضبه مني. كان تفكيرا تلقائيا بالنسبة إلي. في الوقت الحالي أعمل على معالجة سرطان البروستاتا لديه. ألست ذكية؟ لن تنجحي في فعل ذلك، ولكن قد تودين بنفسك إلى نوبة. ذلك هو ما حدث في العام الماضي عندما شخصت حالته لأول مرة، وأصبت بنوبة أخرى عندما مرضت حماتي ثم ماتت. كنت قلقة عليه لدرجة تناسيت معها أن أعتني بنفسي. لم أتناول طعاما صحيا، ولم أنل ما يكفي من الراحة، وما زلت أفعل ذلك مع والداي. أحميهما من كل أنواع الأشياء التي أخشى أن تؤذيهما إذا عرفا بها. لم أحدثهما قط عن مسألة اضطرابات الأكل بكل أبعادها. لا أخبرهما دائما عندما تصيبني نوبة التصلب المتعدد. أخفي الأمر لأنهما يقلقاني كثيرا. في أغلب الأحيان لا تراعي ذكريات البالغ عن حياته في عائلته الأصلية الثمن الخفي الذي تعين على الطفل دفعه مقابل استحسان أبويه وقبولهما له. تقدم باميليا وايلين الصحفية الكندية التي شخصت إصابتها بسرطان الأمعاء في عام 2001 مثالا صارخا على ذلك في مذكراتها بعنوان "ما دمت تسأل". نرى في كتاباتها الفارق بين ذكريات البالغ والواقع العاطفي للطفل. تحذر القارئ في البداية قائلة: أحذرك الآن، ما يلي قد يقرأ مثل قصة عن رحلة إلى إحدى البلدات أو كدعاية مدفوعة الأجر لأسرتي، ولكن تلك هي الحقيقة على حد علمي. أشعر أنني عشت طفولة أقرب إلى الكمال. من المستحيل إيجاد توافق بين تلك النظرة المثالية وبعض المشاهد التي وصفتها بكل صراحة السيدة وايلين، المفوض السامي الكندي الحالي في نيويورك. في إحدى الفقرات تذكر باميليا أنها
أنها كانت تتعرض لترهيب مزمن من قبل أختها الكبرى. بلغ غيظها المكبوت بسبب ذلك حد الغليان، لدرجة أنها ذات مرة جرحت ذراع أختها انتقامًا. تقول: ما زالت بوني تحمل الندب على ذراعها من جرح أصبتها به عمدا قبل يوم واحد من موعد مهم كانت سترتدي فيه فستانا جديدا بلا أكمام، واضطرت يومها إلى استعارة شال لإخفاء أثر انتقام القبيح. كتبت سيدة وايلن أنها حتى يومنا هذا تلوم بوني على زرع الخوف من الظلام فيها، فعندما أرادت بوني التخلص من باميليا كلما أتى صديقها للزيارة كانت تطارد أختها الصغرى إلى حجرة النوم وتطفئ مفتاح الإضاءة وتصفق الباب. تقول: كانت تعلم جيدا أنني سأكون مرعوبة من الوحوش الكامنة أسفل الفراش، لدرجة تمنعني من شق طريقي عبر الغرفة في الظلام وإعادة تشغيل الإضاءة. كانت فعلتها تلك تضمن أنني سأظل مرتعدة بعيدا عن طريقها لبقية الأمسية. رويت هذه القصة بلمسة من المرح. يظهر هنا أحد أنواع متلازمة الذاكرة الزائفة بمسار معكوس، فعلى المستوى الواعي غالبا ما يتذكر الناس الأجزاء السعيدة فقط من الطفولة، وحتى إن تذكروا أحداثا مزعجة فإن الجوانب العاطفية لهذه الأحداث تظل مكبوتة. يتذكر البالغ حب الأبوين، وذلك منطقي، بيد أن شعور الطفل بغياب التفهم أو الدعم العاطفي لا يطفو بسهولة على الذاكرة. في حالة باميليا غابت أي ذكرى لما تشعر به الطفلة المفتقدة لأمان الاعتراف لوالديها بالرعب والغيظ من سجنها المتكرر بمفردها في غرفة مظلمة. تأكد انعدام الأمان هذا من خلال واقعة أشد إيلاما وقعت في فترة مراهقة باميليا، عندما طلبت مساعدة أمها وتدخلها بخصوص موقف مزعج في الفصل. كانت والدة باميليا معلمة في المدرسة التي التحقت بها بناتها. قالت: لم يحدث أن وبختني إلا في مرة واحدة. كان أحد معلمي المدرسة الابتدائية يداعب أثدائنا التي ما زالت بعد في طور النمو في أثناء الدرس، ورفضت أمي تصديق التهم التي وجهتها إلى أحد زملائها المحترمين. قالت: وأظن أن ذلك يجسد العصر الذي عاشت فيه. إن علي أن أشرح للفتيات الأخريات أن علينا الجلوس بطريقة لا تمكنه من ممارسة تحرشه غير المرغوب. فعلنا ذلك وانتظرنا ببساطة حلول نهاية العام حتى ننتقل إلى الصف التالي بعيدا عن متناول يده. ولكن يبدو أننا جميعا نجونا من التجربة بلا ندوب عاطفية. تكمن المشكلة في عبارة يبدو أننا نجونا، فالندوب العاطفية غالبا ما تكون خفية، لكن أيا كان نوع الندوب فهي أضعف وأقل مرونة من الأنسجة الأصلية. تظل مواقع محتملة للألم والتمزق في المستقبل ما لم يعترف بها وتحظى بالرعاية. الإشارة الوحيدة لعدم استماع أحد إليها وهي طفلة تكمن في ملاحظة غير مباشرة. تقول: غالبا ما يجد الأطفال أن من المستحيل التحدث مع أبويهم بانفتاح. لا شيء يصف الإحباط الذي يحسه الطفل عندما لا يعرف الكبار المقربون كيف يستمعون إليه. تصر باميليا بصفة عامة على أنها ليس لديها شياطين داخلية تطاردها، وهي ملاحظة تجسد إنكار القلق والغضب والعواطف السلبية التي تفيد بها الدراسات التي أجريت على مرضى السرطان باستمرار. التجاهل عن طريق أحلام اليقظة على سبيل المثال يتيح للطفل تحمل التجارب التي قد تثير ردود أفعال من شأنها أن تضعه في مأزق إن لم يتجاهلها. يحدث هذا النوع من الانفصال عندما يحتفظ الشخص بذكرى واعية لأحداث الماضي، ولكن من دون صدى الصدمة العاطفي، وهو ما يفسر العديد من الطفولات السعيدة التي تصر إيريس المصابة بالذئبة الحمراء على أنها حظيت بها على الرغم من استبداد والدها والغياب العاطفي لوالدتها. قالت: كان والدي قليل التحكم في أعصابه، وعندما يغضب لا تعرف أبدا ما سيحدث. قد تتطاير الصحون، قد يتعرض أحدنا للركل. قلت: هل تعرضت للركل؟
مطلقا، كنت المفضلة لدى أبي. كيف وصلت إلى تلك المنزلة؟ اختفيت. لقد طورت تلك المهارة في وقت مبكر من حياتي. هل تذكرين شعورك بالتعاسة عندما كنت طفلة؟ تعاسة؟ لا. هل يمكن لطفل في هذه الظروف ألا يشعر بالحزن أو التعاسة لأي سبب؟ بل يصيبك الخدر في العادة. إذا أنت لا تعرفين يقينا ما إن كنت شعرت بالتعاسة أو الحزن لأن تلك المشاعر كانت مخدرة. هذا صحيح، لا أتذكر أجزاء كبيرة من طفولتي. ما الذي قد يدفع طفلا إلى تخدير مشاعره؟ لماذا عجزت عن الذهاب إلى أحدهم ومحادثته في الأمر ببساطة؟ ماذا عن أمك؟ حسنا، لا، لم أستطع محادثة أمي. أولا لأنني لم أرد لها أن تعرف أنني كنت تعيسة، وثانيا لأنها لم تكن حاضرة حقا ككيان منفصل عن والدي. كانت شخصا محايدا. الأطفال حصيلتهم اللغوية جدا فقيرة، وقد كنت مخدرة، ولكن على الجانب الآخر كنت سعيدة تماما في خدري. لعبت بالدمى. حسنا، دعك من هذا. أقصد أنني مضغت الدمى. ماذا تعنين بمضغ الدمى؟ كانت مصنوعة من البلاستيك، وكنت أمضغ أصابع يدها وقدميها. كنت تشوهينها في غيظك المكبوت. فكري في هذا. متى يحتاج المرء إلى التخدير؟ عندما يتألم. عندما تصابين بخدر كاف قد تتخيلين في نهاية المطاف أنك سعيدة. أنت لست سعيدة إلا لأنك خدرت جزءا كبيرا من واقعك، مما يعني أنك لا تعيشين الحياة بأكملها مطلقا. أتفق معك. وأخيرا أعود إلى دارلين، سمسارة التأمين التي شخصت بسرطان المبيض بالصدفة في أثناء أحد فحوصات العقم. لا شيء في تاريخها يمكن وصفه بأنه مؤلم بأي شكل. التجربة السلبية الوحيدة في حياتها حسب روايتها كانت إصابتها بسرطان المبيض وتكرار حدوثه المفاجئ على الرغم من التشخيص والعلاج في مرحلة مبكرة جدا. قالت إن توقع سير المرض المبدئي كان مبهجا، وتكرار حدوثه كان مهلكا. قالت: لطالما أردت أن تكون حياتي ملك يدي، ولطالما اعتنيت بنفسي. كنت آكل جيدا وأمارس الرياضة. لياقتي ممتازة. لم تكن لدي عادات سيئة قط. كان عامل الخطر الوحيد الذي عانته هو العقم. تصف دارلين حياتها بعبارات تبدو لمسامعي أفضل مما يمكن تصديقه. طوال طفولتها لا يسعها تذكر ولو حادث واحد غير سعيد، ولا لحظة واحدة من الخوف أو الغضب أو القلق أو الحزن. قالت: إنني الكبرى بين 3 فتيات، ثلاثتنا مقربات بشكل لا يصدق، وكذلك أمي وأبي اللذان ما زالا يتمتعان بصحة جيدة. علاوة على ذلك أنا وعائلة زوجي مقربون للغاية. لقد أنعم الله علي بالعائلة، وأنعم علي أيضا بأصدقاء صالحين حقا. بعضهم صادقته منذ كنت في 5 من عمري. كان أصدقائي وعائلتي مصدر إلهام وفير. أعتقد أنني كنت محظوظة بشدة في ذلك الصدد. أزيل مبيض دارلين الأيمن المصاب بالسرطان في عام 1991، واحتفظت بمبيضها الأيسر على أمل أن تحمل في المستقبل، وقد نجحت في الحمل بالفعل بعد عام. قالت: جميعنا نتحدث عن فترات ال5 سنوات تلك، وقد نجحت في اجتيازها. كانت قد مرت نحو 5 سنوات ونصف منذ استئصال المبيض، وكان ابني في الرابعة. عندما أصابني ما اعتبرته أعراضا حميدة للغاية. كنت متعبة وفقدت بعض الوزن، 5 أرطال لا أكثر. كان لدي طفل صغير وحياة مهنية ومنزل حافل بالمشاغل. كان أسفل ظهري يؤلمني، ولكنني مرة أخرى ظننت أن هذا بسبب معاناتي مع طفل صغير أحاول إدخاله في ملابسه وإخراجه منها. عندما شخصت مجددا في عام 1996 وانتشر المرض، كنا محطمين دون ريب، وكان التشخيص مختلفا أشد الاختلاف هذه المرة مع انتشار المرض إلى المبيض الآخر والرحم ومناطق أخرى في أسفل البطن. يخامرني فضول بالنظر إلى ماضيك السابق مع سرطان المبيض. لماذا لم تنبهك هذه الأعراض في وقت أبكر؟
ما الذي كنت ستنصحين به صديقة لديها ماضيك وأعراضك؟ حسناً، عندما يتعلق الأمر بصديقاتي فلو كانت إحداهن تعاني ظفرا منغرزا في اللحم أرسلها إلى طبيب أمراض النساء. هذا الاختلاف في طريقة معاملتك لنفسك وطريقة معاملتك للآخرين هو أحد الأدلة التي أعطيتيني إياها على أن شيئا في حياتك لم يكن كما تصورته، وأعطيتني دليلا آخر عندما قلت أعتقد أنني كنت محظوظة بشدة. في وصفك لعلاقاتك كلمة أعتقد بالنسبة إلي تشير إلى عدم اليقين، إنها تعكس جدالا داخليا، ربما ما تعتقدينه ليس هو ما تشعرين به، وإلا لكنت أكدت ببساطة أنك تشعرين أنك محظوظة. لاحظت أيضا أنك تبتسمين عند حديثك عن آلامك وأوجاعك، كما لو أنك تحاولين تخفيف أثر كلماتك. كيف عساك تعلمت فعل ذلك ولماذا؟ أرى طوال الوقت رد فعل الابتسام لدى أناس يتحدثون عن الألم الجسدي أو عن الأحداث أو الحوادث أو الأفكار المؤلمة، ومع ذلك فإن الأطفال حينما يولدون لا يملكون القدرة على إخفاء المشاعر البتة. إذا كان الرضيع غير مرتاح أو غير سعيد فسوف يبكي، يظهر حزنه، يظهر غضبه. إن أي شيء نفعله لإخفاء الألم أو الحزن هو استجابة مكتسبة. قد يكون منطقيا أن نخفي العواطف السلبية في بعض الظروف، غير أن الكثير منا يفعلون ذلك طوال الوقت ويفعلونه تلقائيا. بطريقة ما تدرب الناس، البعض أكثر من غيرهم، على الاعتناء دون قصد بالاحتياجات العاطفية للآخرين وتقليص احتياجاتهم الخاصة. إنهم يخفون آلامهم وأحزانهم حتى عن أنفسهم. استمعت دارلين بتمعن، لم تتفق ولم تعترض. قالت: إنه منظور مثير للاهتمام، ينبغي لنا بالتأكيد طرحه في مجموعة دعم سرطان المبيض الخاصة بي. لا أدري كيف أجيب عن ذلك الآن، ولا أظنك تحتاج بالفعل إلى إجابة فورية. إنه أمر ملهم وباعث على التأمل حقا. أشكرك على هذا. إن تطوير شجاعة التفكير بسلبية يتيح لنا النظر إلى أنفسنا كما نحن بالفعل. يوجد تطابق ملحوظ في أساليب التكيف لدى الناس في عديد من الأمراض التي تناولناها: قمع الغضب وإنكار الهشاشة وفرط الاستقلالية التعويضي. لا أحد يختار هذه السمات عمدا أو يطورها عن وعي. يساعدنا التفكير السلبي على فهم ظروف حياتنا بدقة وكيف شكلت تصوراتنا عن بيئتنا هذه السمات. صنفت العلاقات الأسرية المستنزفة عاطفيا كعوامل خطر في كل فئات الأمراض الرئيسية تقريبا، من الاضطرابات العصبية التنكسية إلى السرطان وأمراض المناعة الذاتية. ليس الغرض إلقاء اللوم على الآباء أو الأجيال السابقة أو شركاء الحياة، وإنما تمكيننا من نبذ المعتقدات التي ثبت أنها تشكل خطورة على صحتنا. تتطلب قوة التفكير السلبي إزالة النظارات ذات العدسات الوردية، والأهم من ذلك ألا يلوم المرء غيره بل يتحمل المسؤولية عن علاقاته. ليس بالأمر الهين أن نطلب ممن شخصوا حديثا بأحد الأمراض أن يبدأوا إعمال الفكر في علاقاتهم كوسيلة لفهم مرضهم. بالنسبة إلى غير المعتادين التعبير عن مشاعرهم، وغير المعتادين تمييز احتياجاتهم العاطفية، يصعب لأقصى حد إيجاد الثقة والكلمات للتواصل مع أحبائهم بتعاطف وحزم في الوقت ذاته، وتزداد الصعوبة أكثر بعد أن قد صاروا أضعف وأشد اعتمادا من أي وقت مضى على الآخرين لنيل الدعم. لا توجد إجابة سهلة لهذه المعضلة، ولكن تركها عالقة سيواصل استحضار مصادر مستمرة للضغط النفسي، والذي سيولد بدوره مزيدا من المرض. مهما كان ما يحاول المريض فعله من أجل نفسه فلن يسعه تخفيف العبء النفسي الذي يحمله دون تقييم واضح ورحيم لأهم العلاقات في حياته. إن مسبب الضغط كما نرى ليس هو توقعات الآخرين ونيتهم، وإنما ما نتصوره عنهم. فقد داهمت النوبة جين مريضة التصلب المتعدد عندما قلقت بشأن
سرطان البروستاتا الذي أصاب زوجها، وافترضت أنها مسؤولة عن البحث عن الرعاية الطبية المناسبة. وكان إد مستاء من سيطرة جين عليه، لكنه لم يستطع إيصال مشاعره لها. اعتقاد جين بأن عليها أن تكون مسؤولة عن إد، واعتقاد إد أنها تريد السيطرة عليه، كانت تصورات مبنية على قوالب العلاقات التي تشكلت لدى كل منهما عندما كان طفلا. كتب هانز سيلي: تنبع أغلب التوترات والإحباطات لدينا من الاحتياج القهري للعب دور ليس دورنا. تتطلب قوة التفكير السلبي الشجاعة لتقبل أننا لسنا أقوياء كما يروق لنا أن نعتقد. لقد صنعت تصوراتنا الذاتية القوية العنيدة لتخفي ضعفا، الضعف النسبي للطفل. هشاشتنا ليست بالشيء الذي يجب أن نخجل منه. يمكن للمرء أن يكون قويا ويظل بحاجة إلى المساعدة. يمكن للمرء أن يكون قويا في بعض نواحي الحياة وعاجزا ومرتبكا في نواح أخرى. لا يمكننا فعل كل ما نعتقد أن باستطاعتنا فعله. ومثلما أدرك العديد ممن أصيبوا بأمراض بعد فوات الأوان أحيانا، فإن محاولة الارتقاء إلى مستوى الصورة الذاتية للقوة والحصانة قد ولدت ضغطا نفسيا وعطلت انسجامهم الداخلي. يمكنني التعامل مع أي شيء، هكذا وصف دون المصاب بسرطان الأمعاء شعاره الذي تبناه قبل المرض. لم أستطع محاولة مساعدة جميع النساء المصابات بسرطان المبيض، ولم أستطع قراءة كل رسالة أتلقاها لأن ذلك كان يمزقني. هكذا أدركت جيلدا راندر بعد أن عاودها المرض. إن تعلمنا التفكير بسلبية سنتوقف عن تقليص عواطف الفقد لدينا. مرات عديدة خلال المقابلات التي أجريت من أجل هذا الكتاب، وصف الناس جروحهم وضغوطهم النفسية بكلمات وعبارات مثل قليلا فقط، أو ربما، أو يحتمل. لعل القارئ يتذكر فيرونك المصابة بالتصلب المتعدد، والتي استخفت الضغوط المتراكمة من انفصالها عن صديق مدمن للكحول وعوزها المالي وغيره من أحداث الحياة الصعبة، واصفة إياها بأنها لم تكن أمورا سيئة بالضرورة. هل أعيش حياتي وفقا لماهيتي الداخلية أم لتحقيق توقعات شخص آخر؟ كم مما آمنت به وفعلته كان نابعا مني حقا، وكم منه كان في خدمة الصورة الذاتية التي صنعتها في الأصل اعتقادا بأنها ضرورية لإسعاد والدي. ماجدة التي عانت آلاما شديدة في البطن أصبحت طبيبة على عكس ميولها، ليس لأن أمها وأباها طلبا بذلك صراحة أو حتى طلباه، لكن لأنها جعلت معتقداتهما هي نفسها معتقداتها الخاصة، وقد فعلت ذلك قبل وقت طويل من بلوغها العمر الكافي لتقرر ما تريد فعله في حياتها. كتب دينيس وهو يحتضر بسبب مرض التصلب الجانبي الضموري: كانت جميع إنجازاتي تقريبا مرتبطة بشكل أو بآخر ليس بتطلعاتي وإنما بتطلعات أبي. كتبت السيدة الأولى السابقة للولايات المتحدة بيتي فورد: لست نصف ما كانت عليه أمي. كانت أمي امرأة رائعة وقوية ولطيفة وذات مبادئ، لم تخذلني قط. كانت أيضا إحدى السعاة إلى الكمال، وحاولت أن تغرس فينا نحن الأطفال حب الكمال. كان من شأن شجاعة التفكير بسلبية أن تسمح للسيدة فورد بأن تسأل نفسها عن مدى روعة محاولة غرز حب الكمال في الطفل. لو كانت بيتي مسلحة ببعض التفكير السلبي لرفضت معايير الكمال المستحيلة تلك، بدلا من الهرب من انتقادها لذاتها إلى إدمان الكحول وحياة كاملة من الضغط النفسي الذي بلغ ذروته بإصابتها بسرطان الثدي. لربما قالت بسعادة: لست نصف ما كانت عليه أمي، ولا أريد حتى أن أكون ربع ما كانت عليه، أريد فقط أن أكون نفسي. شعرت لورا مريضة التصلب الجانبي الضموري بالذنب لأنها لم ترغب في استقبال ضيوف المبيت والإفطار بينما كانت مدبرة نزولها في إجازة. أخذت على عاتقها مهمة الاستضافة لأن خوفها من الذنب كان أكبر من خوفها من ضغوط رعاية الضيوف وهي معاقة.
يقول إد المصاب بسرطان البروستاتا: أحاول مساعدة الناس طوال الوقت، وإن لم أفعل أشعر بالسوء حيال ذلك، أشعر بالذنب. يعتبر الشعور بالذنب بالنسبة إلى الكثيرين علامة على اختيارهم فعل شيء ما لأنفسهم. أحذر معظم المصابين بأمراض خطيرة من احتمالية وجود شيء ما غير متوازن إذا كانوا لا يشعرون بالذنب، فذلك يعني أنهم لا يزالون يضعون احتياجاتهم وعواطفهم واهتمامهم في المرتبة الأخيرة. من شأن قوة التفكير السلبي أن تسمح للناس بالترحيب بشعورهم بالذنب بدلاً من ردعه. يمكن لإد أن يقول: هل أشعر بالذنب؟ رائع، الشكر لله. هذا يعني أنني لابد فعلت شيئا صحيحا وتصرفت بالأصالة عن نفسي على سبيل التغيير. المشكلة تكمن في عامل السيطرة. هكذا يصف إد قلق زوجته الأمومية عليه: أشعر بالسخط. وكيف تتعامل مع الأمر؟ أخفيه. كان من شأن قوة التفكير السلبي أن تتيح لإد تقبل مشاعر الذنب المصاحبة لتوكيد ذاته أمام تدخل زوجته في قراراته الشخصية بغض النظر عن حسن نيتها. قال لي أحد المعالجين النفسيين ذات مرة: إذا واجهت الاختيار بين الشعور بالذنب والسخط فاختر الشعور بالذنب في كل مرة. إنها حكمة مررتها إلى الكثير من الآخرين منذ ذلك الحين، إذ كان الرفض يثقل كاهلك بالذنب بينما تترك الموافقة سخطا في أعقابها. فاختر الذنب. السخط هو انتحار للروح. يسمح لنا التفكير السلبي بالنظر دون وجل فيما لا يناسبنا بالأصالة عن أنفسنا. لقد رأينا في دراسة تلو أخرى أن أصحاب التفكير الإيجابي القهري أكثر عرضة للإصابة بالمرض وأقل عرضة للنجاة. أما التفكير الإيجابي الحق، أو بتعبير أعمق الوجود الإيجابي، فيمكننا من معرفة أن الحقيقة لا تحمل شيئا نخشاه. كتب باحث الجزئيات كانديس بيرت: الصحة ليست مجرد مسألة التفكير في أفكار سعيدة. أحيانا يمكن لدفعة الشفاء الكبرى أن تأتي من تنشيط جهاز المناعة بانفجار للغضب المكبوت منذ أمد بعيد. إن الغضب أو عيشه بطريقة صحية هو أحد مبادئ الشفاء السبعة. يعالج كل واحد من المبادئ السبعة أحد المعتقدات الداخلية المتأصلة التي تهيئ الجسم للمرض وتقوض الشفاء. نلقي نظرة عليها في الفصل الأخير.